السلام عليكم ورحمة الله. بدي أحكي لك نكتة تشبيحية كانت تطلقها أدوات النظام السابق بين الناس، نكتة تشبيحية قذرة تبين لك شو هو نوعية النظام اللي احنا كنا عم نتعامل معاه بسوريا. لكل واحد ما يعرف شو هو النظام، اسمع هالنكتة هاي. 4 رؤساء راحوا لعند الله بدهم يسألوه سؤال. مين الرؤساء؟ أوباما، ساركوزي، وأردوغان، وبشار الأسد. شو السؤال اللي بدهم يسألوه لرب العالمين؟ بدهم يسألوه ايمت بده يسقط بشار الأسد. فات أول شي أوباما لعند الله، قال له يا رب ايمت بشار الأسد بده يسقط؟ قال له روح، مو على دورك. اجى اللي بعده ساركوزي، قال له يا رب ايمت بده يسقط بشار الأسد؟ قال له روح، مو على دورك. أردوغان كمان نفس الحكاية، روح مو على دورك. اجى آخر شي بشار الأسد، قال له يا رب ايمت أنا رح أسقط؟ قام قال له مو على دوري، مو على دور الله. فهمت؟ احنا لما كنا نحكي انه حافظ الأسد ولا بشار الأسد ينظر إليه في سوريا من قبل الشبيحة على انه إله، إله منصوبة له التماثيل بكل سوريا، احنا هاي الدعوة ما هي كذب.